Salam alaikum l'unidat, كنتمنى تكونوا بخير. Donc voilà, on va voir la correction de l'exercice de nucléaire filière sciences maths. بالنسبة لصحاب سيونس فيزيك تما راه يخدموا هذا التمرين هذا، مي صحاب سيونس اس في تي لا بلا ما يخدموا هذا التمرين هذا حيت ما عندهمش البارتي ديال الفيسيون في نهار الامتحان الوطني. دونك فوالا نوريكم لي دوني ديال التمرين. كما تشوفوا التمرين دابا راه طالع عندكم. قال لك ان رياكتور، شوفوا معايا رياكتور نيكليير، شوفوا مزيان الرياكتور نيكليير. هذا الرياكتور هذا شنو فيه؟ اش كيدير؟ كياخذ واحد كيحول لينيرجي نيكليير l'énergie électrique. Réacteur qui se transforme l'énergie nucléaire à l'énergie électrique. Voilà, fait le réacteur qui a deux espèces. L'espèce l'oulani, هو l'uranium 235. L'uranium 235, le pourcentage qui est lié le fissible, هو 3%. Qui est lié le fission, pardon, le fission, حيت كاين الفيسيون وكاين الفيزيون. الفيسيون والفيزيون كيتجمعوا. Voilà. هاد اورانيوم 238 بورسونتاج ديالو في الرياكتور هي اش هي 97% و نو فيسيبل. دونك اللي كيطرالي الفيسيبل هو 3% ديال هذا. لي دوني اللي عطاوكم في التمرين عطاوكم لي ماس، كل اسبيس كل نوايو عطاوكم لا ماس ديالها ب يونيتي اتوميك، وعندكم لونيتي اتوميك ايكال 1,6 واحد U ايكال 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. الا كنتو غتحولوا في لي دوني ديال التمرين متفقين، ولا تخدموا بان واحد اي ايكال 931,5 ميف بار سي او كاري. هنا عطاوكم لا رياكسيون دو فيسيون، لا رياكسيون دو فيسيون دو لورانيوم 235. عطاوكم هما لا رياكسيون. فوالا اشنو قال لكم في السؤال الاول؟ قال لك ديتيرميني اكس اي زد. دونك السؤال الاول تقول لي اون ديتيرمين شكون هو اكس اي زد. شكون هو اكس؟ ها هو 16 عليه هنا، ها هو اكس. نلقاو هاد اكس شحال كيساوي، نلقاو هاد زد. شوفوا معايا باش ما نبقاوش نضيعوا الوقت. اي عدد بغيتي ديتيرمينيه من لا رياكسيون كتخدم بلي لوا د صودي. اي انكوني كاين في لا رياكسيون كيديتيرمينا باش بلي لوا دو صودي. لي لوا دو صودي كيقولوا ليا لا كونسيرفاسيون دو لا ماس اي لا كونسيرفاسيون دو لا شارج. سا فو دير كوا؟ سا فو دير الفوق كيساوي الفوق ديال لي رياكتيف كيساوي لا سوم ديال الفوق ديال لي برودوي، و التحت كيساوي التحت. دونك غتقول لي دابخي كوا لي لوا دو صودي. فوالا ندير واحد سيستيم صغير. تقدر تكتب لي هنا لا كونسيرفاسيون دو لا ماس وتحت تكتب لي لا كونسيرفاسيون دو لا شارج. دونك تكتب هنا لا كونسيرفاسيون دو لا ماس، لا كونسيرفاسيون دو لا شارج. فوالا لا كونسيرفاسيون دو لا ماس 1 plus 235 1 égale quoi? Égale à 94 plus h 140 plus h x fois 1. Attends, x fois 1 كون كانت هنا y فهادي x فهادي x fois 1 راه هي x، ولتحت 0 plus h 92 égale z. شوفوا z هو اللي كنقلبوا عليه، هو z زائد 54 بليس اكس في 0 راه 0. دونك ملي غديروا الكالكيل ديالكم غتجيبوا هذا. شوف سيستيم ديال صحاب التحضيري، اكس غتلقاوها ايكالا 2 زد ايكالا تلقاوها ايكالا 38. فوالا سهل. دونك لا رياكسيون سوغا بحال هذا الشكل. ان يعني ان 1 0 بليس اش اورانيوم 235 كتعطينا اس ار 94 زد شحال لقينا زد 38. فوالا بلس اكس او 140 فوالا 54 بلس اش اكس شحال لقينا اكس 2 فوا اش ان نوترون 1 0. فوالا
Donc, السؤال الثاني قال لك calculer en joule G l'énergie delta E0 libérée par la fusion de M0 égale à 1 gramme de l'uranium. Donc, السؤال الثاني بغينا نحسبوا اش delta E0 اللي هي delta E libérée 1 page par H par la fission de M0 égale à quoi? Égale à 1 gramme de l'uranium 235. ركزوا معايا الوليدات باش تفهموا هذه. قال لك حسب لي لا ماس اللي كيطرا لينيرجي اللي كتعطيني 1 غرام. شوفوا معايا مزيان. دابا هذه هي لي شونتيون. شحال لا ماس ديالها؟ قالوا لي ام 0 ايكالا 1 غرام. فوالا. ونسولكم 1 غرام عرفتي شحال فيه من لو نوايو ديال الاورانيوم؟ فيه بزاف. ها. بزاف ديال لي نوايو. دابا حنا باش نعرفوا لينيرجي اللي غتعطيني 1 غرام اجي نمشيو نحسبوا لينيرجي ديال لو نوايو وحده. نحسبوا لينيرجي ديال لو نوايو وحده ديال اورانيوم 235. الا حسبنا لينيرجي ديال لو نوايو وحده غنقدروا نستنتجوا لينيرجي ديال لي شانتيون دو ام 0 ايكال 1 غرام. فوالا. دونك باش نحسبوا لينيرجي دو نوايو وحده ديال الكربون غنخدموا بلا غولاسيون دلتا او ليبري ايكال دلتا ام في سي كاري. دونك لا دوزيام كيسيون دونك تقول لي اون كالكيل l'énergie libérée. L'énergie libérée de quoi? Par fission d'un noyau de N, pardon, N de uranium 235. إلا شفتو التمرين كامل كيهمني أنا هاد 235 علاش؟ حيت هو فيسيبل. هذا نو فيسيبل. دونك لينيرجي باش نخدمو نقولو دلتا او ليب وغنخدمو اش بلا فالور ابسولي حيت نورمالمون هي غتخرج ليا نيجاتيف كنديرو لا فالور ابسولي باش تخرج ليا بوزيتيف. دلتا او ليبري ايكال دلتا ام فوا سي او كاري افيك دلتا ام. دلتا ام هي لا ماس ديال لي برودوي موان لا ماس ديال لي رياكتيف. دونك غتقول ان دلتا او ليب ايكال دلتا ام هي لا ماس ديال لي برودوي. شكون هما؟ هي هنا كاينه جوج كنضربو في جوج ام ديال الاورانيوم 1 0 فوالا بلس اش دائما لي برودوي كيكون بيناتهم بلس ام ديال اكس او 140 فوالا بلس اش ام ديال اس ار 94 moins M uranium 235 moins M ديال نوترون 1 0. هادشي كامل نتوما غتكتبوه في سطر واحد. انا ما بقاش عندي لي سباس. هادشي كامل فوا اش فوا سي او كاري. يلا شوفوا معايا قبل ما نبدا الحساب. هنا عندي جوج ام ديال نوترون جوج ناقص واحد غتشيط عندي هنا واحد. متفقين؟ 2 موان 0 غتشيط عندي هنا 1. دونك غنعوض غتقول دلتا او libéré égale application numérique m de neutron à quoi est égal m de neutron. ها ما عطيتكم كلشي في لي دوني. انا غنبدا نقل ونكتب 1 0 شوف كاع لي شيف خلي عندي هنا نكتبهم. ما نقولش نكتب غير جوج ورا الفيرغيل لا نكتب كاع لي شيف خلي كاينين ورا الفيرغيل. دونك يو ها هي لونيتي يو ما نكتبهاش غنعمل بها غنفاكتوري بها زيد بلس اش. هنا غتقول لي علاش ما ضربتيش في جوج؟ راه قلت لكم هنا 2 موان هذه غتعطيكم 1 ام دو اكس او شحال كتساوي فينا هي؟ بقيت كنشوف مزيان اكس او راه هي الفوق 139 129 فوالا بلس ام ديال اس ار 93 8 9 4 5 فوالا موان ام الاورانيوم شحال 234 فاصلة 9 3 5 فوالا. هذه لونيتي ديالها يو غنعملو باش يو فوا اش فوا سي
او كاري. دونك حسبوا هذه اللي بين قوسين، دونك غتعطيكم دلتا او ليب ايكال. الا حسبنا هذه اللي بين قوسين غتعطيني فوالا. شوفوا هنا باش نتفهموا شنو غندير، هنا هادو غنحسبهم هما الاولين متفقين، ونضربهم في اش اي. دابا الا بغيت انا نعوض اي، شكون هي اي؟ هاي اي هي 931.5 ميف على سي او كاري. دونك انا هاد اي هادي، شوفوا معايا مزيان اش غندير، هاد اي غنحيدها وباش غنعوضها نمسحها. هاهي شوفوا معايا، هاهي هذيك اي نعوضوها باش 931.5 ميف على سي او كاري فوا اش فوا سي او كاري. غتقول ها سي او كاري مع سي او كاري. دونك حسبوا لي هذا الشيء كامل، الا حسبتوا هذه كاملين غتخرج لكم بالميف هي 184.716 ميف، خرجت لي بالميف. فوالا انا باش باغيها للجول ها. دونك غنقول ان دلتا او ليبيري ايكال اش 184.716 فوا اش. الميف الجول هي 1,6 فوا 10 à la puissance moins 13. Donc غتخرج لكم دلتا او libéré par la fusion d'un noyau de l'uranium هي 2,955 fois 10 à la puissance moins 11 جول. فوالا هذه هي خصها تخرج لكم. دونك دابا انا اللي حسبت راه باقي ما ساليش السؤال جوج. هذه اللي حسبت ديال لا فيزيون ديال اش نوايو وحده دو لوغانيوم. دونك انا شنو باغي نحسب؟ باغي ديال اش؟ باغي ديال 1 غرام. دونك نمسح هنا. فوالا هنا. دونك ركزوا معايا مزيان، هاد لينيرجي هادي يلا ركزوا، هاد لينيرجي هادي شكون اللي كيعطيها ليا؟ كتعطيها ليا نوايو وحده ديال الاورانيوم. فوالا دونك غنقول لهم نوايو وحده الاورانيوم، ونوايو ديال الاورانيوم شحال لا ماس ديالها؟ ها هي يلا. دونك غتقول لي ان هاد دلتا او اللي حسبت انا، دلتا او اللي حسبت شكون اللي كيعطيها ليا؟ كتعطي ليا نوايو وحده، وهاد نوايو وحده شحال كتساوي لا ماس ديالها؟ هي ام ديال الاورانيوم 235 لا ماس ديال لو نوايو. انا اش باغي؟ انا على من كنقلبوا حنا في التمرين كنقلبوا على دلتا ليب اللي هي دلتا او زيرو. دلتا او زيرو اللي كتعطيها ليا لا ماس شحال؟ 1 غرام ام زيرو. فوالا دونك غندير لا ريغل دو 3 باش نلقاو دلتا او زيرو. غتقول ان دلتا او زيرو ايكالا كوا؟ ايكالا ام زيرو هادي في هادي مقسومه على هادي ام زيرو فوا اش فوا لا فالور ابسولي ديال دلتا او ليب سور اش سور ام ديال اش ديال الاورانيوم. دونك غتخرج ليا دلتا او زيرو ايكالا اش ام زيرو هاكو ايكالا ام زيرو 1 غرام فوا دلتا او ليب. دلتا او ليب شحال كتساوي دلتا او ليب اللي حسبنا؟ راه هي بيسونس 11 على اش؟ على ام د الاورانيوم. ام د الاورانيوم شحال كتساوي؟ 234 ياك فاصله 993 وإلا كيردوا معايا البال لينيتي ديالها شحال كتساوي؟ هاد لينيتي ديالها يو شحال كتساوي؟ 1.66 في 10 ناقص 27 كيلوغرام ياك. وانا باغي نحول للغرام باش تمشي ليا الغرام ديال هادي. ها هي ام هادي بالغرام. فوالا باش نحط لكم هنا هاد ام هادي باش عندي هادي بالغرام، هادي خصنا نحولها للغرام. اول حاجه نحولوها للكيلوغرام. شحال غنضربوا اش؟ 1,h 66 fois 10 à la puissance moins 27. Voilà. Ou le gramme, le kilogramme fois 10 à la puissance 3. Voilà. عرفتوا منين جات دابا هاد 10 à la puissance 3 باش نحول الغرام؟ حيت انا هادي باش هادي يو ياك حولتها لاش الكيلوغرام، ضربنا في هاد الشيء وعاد ضربت في 10 أس 3 باش نحولها اش؟ باش نحولها للغرام. دونك فوالا غادي
نعطيوها الآلة حاسبة غتخرج ليا دلتا او زيرو دلتا او زيرو فين هي حسبتها فوالا 7 fois 10 à la puissance 10 جول. فوالا هي هذه نأطروها. دونك نتمنى يكون هذا الشيء واضح. ندوزو للسؤال الموالي.